عليكم السلام. حب شيفان، حبايبي، حياتها هي حرة بيها. لا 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 لا، شحب شيفان، والله صديقي شيفان، الله اكبر. انا يا اصعد وياه اطلع احبه، هاي مو قلب عندي، هذا عندي كوستر مال زياره. والله لو كاستر مال زياره لو كاستر مال سفره، ماكو هيك شي، ماكو. يعني هاي اصعد وياه احبه احبه، ماكو والله، ماكو هيك حكي. اول حكم. يلا، انت تريد توقف تك رجل، انفذ لك. يلا. يلا، نحن لا نهزم ومنا عطاء الدم. حبايب، ايد واحدة على الشاشة. خلينا جولة تنفيذ لو يعني هيجي لو لا. بس انفذوه. لا، يلا، لا نلعب جولة، لعب تربحين، انا اربح عادي. يلا، هاي لوين راح تبقي واقفة لنا؟ لحد ما تخلص الجولة. شنو حبيبتي؟ من يقول انت رافعة رجلك؟ من يقول جالسة تقعد وش؟ ما يحتاج، ما يحتاج، مبينة مبينة، ما يحتاج. حبايب، ايد واحدة على الشاشة، تكبيس، ايد واحدة على الشاشة، كبسوا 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 حبايب. شو التكبيس حبايب؟ كبس كبس، كفو من اللي يشارك. يلا حبايب، كفو من اللي يكبس ويشارك. كفو. اقوى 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 تكبيس و share. عفوا حبايبي، مثل ما تقول اقوى تكبيس. يلا يلا ها. share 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 وتكبيس، share وتكبيس حبايب، share وتكبيس. يلا، شيرين تريد تكبيس اقوى، شدوا لها تكبيس اقوى. حبايب، تكبيس ومشاركات. لين. تكبيس ومشاركات. شيرين عمري، لحد ما يجي ال double تجين تقعدين. okay. حبايب، تكبيس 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 ومشاركات. كفو كفو، والله كفو من الموجودين كلكم. كفو من اللي يكبس ويشارك حبايب، تكبيس و share. سقمت الدار التكبيس، شوفي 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 متشي، شوفي الدار، شفتي؟ لا لحظة، ترى هو التكبيس فايته بس ينشط ال live، بس ينشط ال live. شو التكبيس حبايبي؟ المتشة قامت دور تكبيس، احنا هم نشد تكبيس. عادي عادي حبايب، تكبيس و share ويجيب الله مطر. هاي حكايتنا وما عندنا غيرها. انت ريمي، انت number 1 والله، مو اني. حبايب، تكبيس. جبتك بعد وين ما ال satellite. هاي خرب ال satellite، بعد ماكو اشاره. يلا، هو من يبغى تلفزيون؟ زي الوان، زي تو، ما تباعوها. ابد، كل شيء ما باع، حتى اخبار ما باوع. يا تعالي، اجى ال double. يلا حبايب. يابا، والله كنت طالعة وهيك محتنية بروحي، يجوز اني وقتات مهرج. والله حلوة، رحت شفتني، يعني ذكاء فعاد.